تحياتي للجميع ومرحبا بكم في هذا الدرس الأول من الوحدة الثالثة. هذا الدرس هنغطي الإجابة على سؤال: ما هي ريادة الأعمال بوجه عام؟ أولا وكالعادة دعونا نأصل المصطلحات، لأني أؤمن أن الخطوة الأولى لمعرفة أي شيء والبناء عليه هو فهمنا للمصطلحات ومعاني الكلمات بالطريقة الصحيحة أو بالطريقة التي ينبغي علينا أن نفهمها، وبذلك تسهل علينا فهم الموضوع بشكل جيد أو أي موضوع مرتبط بهذا المصطلح. في البداية أصبح مصطلح entrepreneurship أو ريادة الأعمال شائع في مجال البزنس أو الأعمال التجارية، وظهر هذا المصطلح تقريبا في الثمانينيات. وهذه الكلمة entrepreneurship أصلها هي مشتقة من كلمة فرنسية entrepreneur، ومعناها التعهد أو القيام بشيء معين. أما عن تعريف ريادة الأعمال فهناك تعريفات كثيرة، ولكنها أغلبها تدور حول معنى واحد وتشير إلى معنى واحد، هي أنها عملية مبتكرة من أجل التدمير الإبداعي، بمعنى أنها عملية إبداعية للتدمير. كلمة التدمير هنا بمعناها الجيد وليس السيء، زي ما نقول على فكرة جيدة إنها مدمرة أو هتكسر الدنيا. وريادة الأعمال هنا ببساطة تعتبر تطوير وإدارة مشروع تجاري معين، ويكون الهدف من هذا التطوير والإدارة لهذا المشروع شيء واحد وبكلمة واحدة: جني الأرباح وتحقيق مكاسب مالية. وكيف يتم ذلك؟ هيتم من خلال القيام بعدد من المخاطر. وفي تعريفات كتيرة لمفهوم ريادة الأعمال، منها على سبيل المثال تعرف ريادة الأعمال على أنها عملية تحديد وتقييم ومتابعة الفرص من خلال الإبداع والابتكار والتحولات لإنتاج منتجات وعمليات وقيم جديدة مفيدة. ما يميز رواد الأعمال كأفراد عن غيرهم إنهم مبدعين، وتحديدا في الطريقة اللي يتعرفون بها على الفرص. وليه هم مميزين في هذه النقطة بالأخص؟ لأنهم هم الذين يبتكروا ويطوروا هذه الفرص. فالقاسم المشترك في أغلب التعريفات الخاصة بريادة الأعمال نقدر نقول هي المخاطرة واكتشاف الفرص والابتكار في عملية إنشاء حلول فريدة. وزي ما ذكرنا غالبا ما تكون هذه الحلول مدمرة وتسعى دائما لتحقيق الاستمرارية. وهنا الاستمرارية يعني الاستدامة، وهنرجع لهذه النقطة لاحقا. هذه الحلول ليه؟ من أجل تكوين ثروة شخصية بمنتهى البساطة، ولكن مش الثروة الشخصية فقط، لكن منفعة اجتماعية. ودي نقطة مهمة بجانب تحقيق الثروة الشخصية، وهي المنفعة الاجتماعية. وده اللي يميز رائد الأعمال أو ريادة الأعمال بشكل عام عن أي شيء تاني، لأنه فيها تحديد فرص وإبداع وابتكارات وحلول فريدة. فريادة الأعمال تعتبر عملية بحث مفتوحة تأتي بحلول فريدة من نوعها. ما تخافش من المصطلحات والكلمات الكبيرة، هشرح بالتفصيل أكتر في سمات ريادة الأعمال. أنا حاليا بنحاول نفهم المصطلح. خلينا نبدأ نفهم مصطلحات أساسية في ريادة الأعمال، ومصطلحات بنستخدمها ومرتبطة بريادة الأعمال، وكتير منا حتى رواد الأعمال نفسهم وقادة في شركاتهم مش عارفين معناها. وكالعادة هستخدم طريقة المقارنة لتوضيح الاختلافات حول 3 مصطلحات مهمة. مصطلحات ربما أنت سمعتها كتير: مصطلح entrepreneur، ومصطلح entrepreneurship، ومصطلح enterprise. هنشرح ماذا تعني هذه المصطلحات وإيه الفروقات ما بينهم، وهتفهم الصورة الأكبر لريادة الأعمال. رقم 1: entrepreneur هو رائد الأعمال نفسه، هو الشخص اللي هيبدأ المشروع أو الشركة. entrepreneurship هي ريادة الأعمال، ويعني مصطلح ريادة الأعمال هنا العملية الإدارة أو العملية اللي من خلالها يتم تنفيذ المشروع أو الطريقة اللي ينفذ من خلالها المشروع على أرض الواقع. ليه؟ من أجل جني الأرباح وتحقيق ثروة. 3: enterprise، ودي ترجمتها هي الشركة أو المنظمة، وهو الكيان
اللي هيتشكل بعد نجاح عملية الإدارة للمشروع اللي بدأوا مين؟ رائد الأعمال. وعشان المعنى يتضح أكتر نوصف المصطلحات الثلاثة في كلمة واحدة. إذن مصطلح رائد الأعمال يشير إلى الشخص، سواء أنت أو أنت، رجل أو امرأة، الشخص اللي هيبدأ المشروع. مصطلح ريادة الأعمال يشير إلى سير العملية. مصطلح الشركة أو المنظمة هيشير إلى النتيجة. النقاط إذن النقاط الرئيسية في الدرس: يطلق على الشخص اللي يتحمل مخاطر بدء مشروع تجاري جديد اسم رائد الأعمال. ينشئ رائد الأعمال شركة لتحقيق فكرته المعروفة باسم ريادة الأعمال، واللي هتجمع رأس المال والعمالة عشان ينتج سلعة أو خدمة من أجل الربح. فتعتبر ريادة الأعمال منطقيا محفوفة بالمخاطر، ومفيش ريادة أعمال بدون مخاطر، ولكن المخاطر في النهاية قد تكون مجزية لأنها تعمل على توليد الثروة الاقتصادية والنمو والابتكار. وفي قاعدة في أدبيات الاقتصاد المالي لازم تعرفها كرائد أعمال أو كرائدة أعمال: كلما زادت المخاطر ارتفع العائد المتوقع من المخاطر وكمان الخسائر، والعكس صحيح، كلما قلت المخاطرة قل العائد المتوقع. وعشان كده بنحاول ندرس ريادة الأعمال بأدوات العلم الحديث لتجنب الخسائر المتعلقة بالمخاطر. ده كان ملخص لإعطاء صورة عامة عن ريادة الأعمال. أراكم في الدرس القادم.